الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال رسول الله صلى لا يؤمن أحدكم أكون أحب إليه من والده وولده والناس يجمعين في شارع حبيبه ومعشوقه آمرا ومخبرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا মুহাম্মদ نبی গো তোমার ভালো